صباح الخير عليكم، نتمنى تكون احوالكم طيبة وكل شيء مزيان. اليوم الجمعه، نهار زوين وايام الله كلها زوينه. نسال الله العافية والرحمة واي حاجة كتمناو ان شاء الله توصلوا ليها. وصلوني بزاف ال messages، انا كنحاول نجاوب بشوية بشويه، ديما كنقول لكم ما نخليش الناس يتسناو 24 ساعه، اي واحد كنحاول نجاوبو. انا فاش كنعطي الافكار في قصار، في واحد المدة قصيرة او لا فيديو قصير او لا story، عند بالي انا شي واحد مثلا الا خدا الفكرة غيمشي لليوتيوب ويقلب عليها. ما كاينلاش انا ندير فيديو، كنحس براسي بحال كنعاود واحد الحاجة اللي هي موجودة في الانترنت. ما كاينلاش ندير انا فيديو ونبسط لك شي حاجة اللي هي كاينه. بحال مثلا فاش دويت على DistroKid، قالوا لي وكيفاش ندخل؟ الا مشيتي درتي DistroKid في اليوتيوب غادي يخرج لك، ولكن اكثر قالوا لي لا، حنا بغيناك انت اللي تقول لنا كيفاش داكشي. حنا المهم بغينا حنا الفيديو ديرو انت، باش نديرو انا خصني المونتاج، خاص المسائل. ففي الاخير قررت انني نبدا ندير هاد الفيديوهات.